بنت بني ملال مقيده ولدها في مدرسه حره كيقرا فيها. واحد النهار كانت خارجه ودخلت للدار، ولات لقات الجيران الجارات جالسين تما في دارها وولدها كله ملطخ بالدم. مالو ما مالو، منين سولاتو قال لها المعلمه ضرباتو. جابوه لي بيرسونيل عفوا ديال المدرسه وحطوه ليها ورجعوا. ما تهزاتو وداتو للمستشفى. هادشي في بني ملال، دخلوه ديريكت اورجونس انعاش. من بعد 3 ايام خرجت عندها الطبيبه قالت لها ودي حنا راه ما غنقدروش على حالته، خصو يمشي للدار البيضاء كازابلانكا. داتو لكازا. اش وقع ليه؟ تشلل من رجليه. في الوقت اللي هي حايره ومصدومه على الدري اللي صيفطاتو للمدرسه ورجع مشلل، كيصون عليها المدير ديال المدرسه، يعني نقولوا حنا مولشي. قال لها راه غادي يصيفط لها شي حد اللي غادي يتفاهم معاها، ومن فضلها بلا ما تذكر يعني الاسم ديال المدرسه. وفعلا جا عندها شي حد باسم انه ولد خالته. وشوفوا البيزنس، المدير ديال الشي مصيفط ولد خالته وهو اللي غادي يتفاوض. المهم اللي بدا كيتكلم معاها هكذا وهي ما عجبهاش الحال بداك التفاوض. قال لها ولدها كان كيدير المخدرات، يعني نقولوا حنا مدمن. حنا راه كنتكلموا على الولد عنده 10 سنين. منين قالت له اش من المخدرات لان هي عارفه ولادها وعارفه ولدها، قال لها الكوكايين، الحشيش وشي مخدر اخر ما عرفاش سميتو، عمرها ما سمعته. ملي سمعت داكشي وعرفاتو بانهم غادي يبقاو هذا، قالت لهم عرفتي شنو، انا غادي ندير شواري. ملي بدات كتطلع وتهبط باش واحد النهار وهي تجيها واحد البرا، قالوا لها تمشي للامن، الكوميساريه اللي حداهم. ملي مشات قال لها المدير رافع عليها دعوه. كيف قلت المدير ديال المدرسه الحره دار بها شكايه على اساس انه كيتسالها 10 المليون سنتيم مغربيه، وهي استغربات كيفاش ما يمكنش، ما عندها معاه حتى شي صله. يعني شهريا راه كتخلصوا عندها تواصل ديال ولدها انها كتخلص كل شهر. قالوا ليها يعني في الامن في الكوميساريه هما داكشي اللي عليهم راه قالوا ليها دبر راسها معاه. ملي بدات كتشوف دابا ما بقاش المشكل ديال ولدها، ولا المشكل ديال هاد 10 الملايين منين جاتها. وهكذاك والتهديدات، يعني المدير كيقول لها مره الاسم ديال المؤسسه ولا ديال ديك المدرسه ما تجبدوش، وتنازل على المعلمه اللي مسميه راسها استاذه، المعلمه انها تا هو الاسم ديالها تنازل، يعني ما تتبعهاش. هي مسكينه بقات غاده جايه معاهم في المحاكم. وزاد عليها هو انها جبد واحد الورقه مكتوب فيها انها هي ثانيه وكاتبه ان الا ما ردات ليش ديك 10 ديال المليون عنده الحق ان جميع الممتلكات ديالها انه يتصرف فيهم، يعني ياخذ منهم ديك 10 مليون. وهي عمرها ما كتبات ولا وقعات ولا إليغاليزات ولا هادشي كله كاتبه وحطه في المحكمه. ملي مشات كتفاوض معاه في المحكمه فعلا واحد الوقت، يعني وقت ما دارت محضر، وقت ما اش كيدير يعني القاضي كيحكموا من ناحيتها هي بان عندها الحق، وغير كتخرج من المحكمه الملف كيتسمحها. ملي كيمشي يتخدم كيتسمحها. وهي فايت قال لها الناس بان هذاك السيد، يعني هذاك نقولوا حنا المدير ديال المدرسه، بان ما يقد عليه حد، يعني طاغي. وفعلا اتضح ليها بانها وقت ما مشات للمحكمه وزعما حكموا لصالحها، غير كتخرج كلشي كيتقلب عليها وتقول الباب اللي دقات عليه كيتسد. واحد الوقت هي تقول لهم بغات تشوف وكيل الملك. المراه عيات من الجران، عيات من سير واجي سير واجي سير واجي هنا لا حتى الغدا هادي. قالت لهم بغات تشوف وكيل الملك، ما بغاوش. وكل مره كتمشي ما بغاوش، ما كاينش لا ما كاينش ما كاينش. هزات ولدها اللي راه في كرسي متحرك ووقفات حدا المحكمه من 9 ديال الصباح حتى 4 ونص واحد النهار. ومن شافوا داكشي هكذاك جاو لعندها قالوا لها سيري راه غدا بغا يستقبلك هادي وهادي. خدات ولدها مشات بحالها. فعلا مشات الغد ليه جات، ماشي في داك النهار يستقبلها، حتى الغد ليه، يعني ياخذ حتى هو انفاسه. ملي مشات دخلت عنده استقبلها كتقول مزيان، شاف الملف وهادي، قال لها زعما لصالحها. ايوا فرحات، رجعت للدار بحالها. قالت مهم راه حركات. اش وقع لها من بعد يومين جاتها استدعاء. ملي مشات للكوميساريه قالوا لها وكيل الملك داير بها شكايه. علاش؟ حيت جات وقفات دارت اضراب قدام المحكمه. وقالت لهم هي دارت الاضراب يعني لحقها بغات تشوفو.
لان الملف ديالها راه ما كيتحركش، يعني الظلم. اش داروا في المحكمه؟ المدير ديال المدرسه يعني اعترف انه جاو مع شي وحدين اللي داروا الايغاليزاسيون، هادوك حكموا عليهم، وهو باقي كيصر بانها هي كتسالو 10 مليون، هو كيتسالى 10 مليون عفوا. اش داروا ليها؟ حكموا عليها ب6 شهور سجن و2 الملايين سنتيم غرامه، وخصها ترد ديك 10 المليون سنتيم للمدير. ولصالح الدري حكموا عليها يعطيوها 5 الملايين سنتيم. وشوفوا نتوما دابا شلاضه، ايوا ديروا الكالكول نتوما، 6 شهور ديال السجن 2 الملايين سنتيم غرامه، 10 المليون سنتيم خصها تردها المدير المدرسه رغم انه مزور، ومدير المدرسه يعطيها 5 المليون على ولدها اللي صيفطاتو برجليه ورجع مشلل. يعني هي خلصات ولا غادي تخلص 12 مليون سنتيم، مول المدرسه 10 المليون اللي غادي ينقص منها 5 المليون يعطيها ليها وتبقى ليها 5 المليون. ودابا نتوما غير شوفوا هاد الشلاضه كيفاش دايره، وهادشي راه بدني من الان. دابا هما شنو داروا ليها؟ دابا هما داروا ليها شلاضه في مخها باش ما تركزش على المشكل الرئيسي، وناضت دابا هي عاودات الملف من جديد وكتطلب يكونوا خبراء اللي يجيو يتاكدوا ان التوقيع اللي هو كيقول بانه وقعات له باش يوصل لها الممتلكات ديالها وانه فعلا كيتسالها 10 الملايين، كتطلب من جديد ان يكونوا خبراء انهم يشوفوا يعني يحضروا. ايوا راه الملف عاوتاني من جديد وجديد. ودابا تصوروا نتوما، ودابا يعني مشكل، يعني الظلم كيعجز اللسان يعبر عليه، كيعجز اللسان يعبر عليه. المعلمه اللي حاسبه راسها استاذه ما بقاتش تذكرات، لان السيده مسكينه ولا عندها مشكل اخر، ولا عندها المشكل ديال انها دابا خصها تجبد الفلوس تخلص، رغم ان داروها في مشكل كبير هي وولدها. الدري عنده 10 سنين اللي حكا راه هو كيكونزومي لا دروغ وهادي الكوكايين 10 سنين. المهم تبقاو على خير.